مش هسيبك تسافري لوحدك. فريد لا، سفري مش من هنا للمطار. سيبوني أعيش غربتي لوحدي، أنا عايزة غربتي تبتدي من هنا، من على باب الفيلا. بس أنا بقى مش هسيبك تروحي المطار لوحدك يا فريد. فهمي علشان خاطري سيبني. هو احنا مش من اتفاق؟ وقلت ما دام عملتيني كبير يبقى تسمعي كلامي. ارجوك يا فريد ما تظلمنيش قوي كده. طب لعلمك ده انا موقف التاكسي تحت البيت الكبير من صباحيه ربنا وجبته دلوقتي وجيت جاي عشان الحق اوصلك. مش جايز هنشوفش بعض تاني يا فريد؟ مش جايز ترجع ما تلاقينيش؟ فريد. نعم يا ماما. فوزية. نعم يا ماما. بقول لكم ايه يا اولاد، انا هحملكم امانة وربنا هو اللي شاهد ووكيل. اي قرش من فلوس ابوكم اعملوا حساب فريال اختكم فيه، وربنا هو اللي شاهد. حاضر يا ماما. حاضر يا ماما. فريد. نعم. فهم اخوك له زيك تمام. حاضر حاضر. فوزية اسمع الكلام، دي اختك فوزية، يا ريتها ترجع يا ماما وتاخد اللي كفيها.